Bonjour tout le monde, واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير، إن شاء الله يا ربي تكونوا كامل بصحتكم. toujours avec les vidéos, avec des recettes et tout. Donc اليوم قلت نبارطاجي معاكم تابل. إن شاء الله تكون عجبتكم. يعني درت اليوم حاجة خفيفة، درت شتت حلحم. en plus درت aussi واحد لي كرواسون. ودوك نبداو فوغي ونبداو على بركة الله. دونك اليوم جي ديسيدي ندير شوربة بيضة، كوم درت شي تحلحم غوج قلت ندير شوربة بيضة هكذا بور شانجي ان بتي بو. الوغ راكو تعرفوا شوربة بيضة درتها ديجا معاكم بارطاجيتها، كاين في اون دو مي فيديو. نديرو البصل، نديرو الملح، نديرو شوية لو بوافغ بلون، ونخلوهم يتقلاو بيان افيك ان مورسو دو بولي، والقرفة ما ننساوهاش. افيك ان مورسو دو بولي نخلوهم الله الله، يعني يتجمروا لنا مليح. او باراليل ندورو هنايا اللحم ديالي. انا واش درت له اللحم؟ دونك كيما راكم تشوفوا درت له درسه. الوغ الدرسه درت فيها الثوم، درت فيها شويه تاع البابريكا، درت فيها اوسي مغرفه تاع طوماطيش مسبره، ما نساوش الملح. والليبيس يقعد توجور اختياري، كاين اللي يحبوا يديروا فيها كرويه، وكاين اللي يحب يدير فيها راس الحانوت. انا درت فيها شويه راس الحانوت، وهذه هي تتبيله. دونك هنايا حكمت هذاك اللحم تبلته وحطيته في الفريجيدير واحد اون دوميور، شرب لي مليح هذيك الدرسه تاعي. ومن بعد باغ لا سويت وجدت الطاجين تاعي، درت فيه مغرفه تاع الزبده، ودرت فيه واحد ابوبري واحد دو كويير تاع الزيت هكا، ولا ميم با اون كويير اندمي. ونحط هذاك اللحم تاعي مع هذيك التتبيله اللي درتها له. فوالا شوفوا تجي فريمون بزاف بنين. هذاك اللحم كيشرب هذيك التتبيله اللي درناها له، ونحطوه يتجمر هكذا. شغل نجمروه بيان بيان بيان. ومن بعد باغ لا سويت كي يتجمر مليح نزيدو له شويه تاع البصل. انا ما درتلوش بزاف البصل، غير شويه برك. هنا راني نمرق في الشريبه تاعي، نمرق اون فوا بور توت، ما نزيدش من بعد. نغطي مليح الدجاج تاعي ونخليها يعني طيب على قاني هاك. وتعرفوا باللي هادو القدور تاع الطين لازم يطيبوا توجور افو دو، ما نزيدو لهمش النار. ومن بعد كي يسخنوا مليح يعني يطيبوه فريمون مانيفيك، شغل كوم كوكوت. درت لها حبه تاع البطاطا، يعني لاسوب تاعنا باش تجي يعني اونكتيوز. وهنا شوفوا هذا، شوفوا اللحم تاعي تلق هذاك البصل، يعني تلق. واش نقول لكم، هنا ما راح لي المقطع كي زدت البصل ليسونسيال. هنا باغ لا سويت هذاك لو بولي تاعي بعد ما طابلي نحيه بيان سور، ونفتو كيما راكم تشوفوا، ونديرو لاسوب تاعي فريمون تجي خفيفه تجي بنينه، يعني تجي هايله. هنا ندورو يعني لي كرواسون. هنا عندي 2 فيغ دو لي يكون تياد، عندي 1 فيغ تاع الزيت، عندي 2 كويير تاع حليب يكون بودرة، وعندي هنايا 2 كويير اوسي تاع لا ليفور دو بيار، عندي 2 كويير دو سكر، 2 بلان دوف، وعندي 2 جون دوف نخلوهم لا دورور. عندي 500 غرام تاع لا فارين بلوتو 550، ونزيدوا لها الملح بيان سور ما ننساوش. دونك نبداو على بركه الله. عندي 2 فيغ، نتوما يعني قيسوا بلو فيغ اللي يساعدكم. 2 فيغ دو لي نزيدوا لهم هنايا 2 كويير تاع لا ليفور دو بيير. انا لو فيغ تاعي هنايا يرفد 100 مليلتر كيما راكم تشوفوا. زدت لي دو كويير دو سكر، نخلطوهم كيف كيف، زوج مغارف تاع السكر نخلطوهم كيف كيف. قلت لكم انا لو فيغ تاعي البنات يرفد 100 مليلتر. دونك هنا الزيت تاعي فيها 100 مليلتر اوسي، وانتم قيسوا بالفيغ اللي تحبوا، سادير دابخي لا كونتيتي اللي راكو حابينها. الى ان غروند كونتيتي زيدوا في المقادير. هنا نزيد هادوك لي دو بلون دوف، زوج بياض البيض، ونخلطو هكذا مليح مليح باش تذوب هذيك لا ليفور دو بيير تاعنا. ومن بعد باغ لا سويت نبداو نزيدو في لا فارين. دونك لا فارين قلنا عندي 550 لي في تاع لا فارين. نزيدو لها هادوك لي دو كويير تاع لو لي اون بودر، الحليب الجاف، الحليب اون بودر، نخلطوهم هكذا مليح مليح. واللي عندها لو بيتران دير في البيتران. ودونك هنا نزيدو الملح، ما تنساوش الملح لي فيه، ونزيدو لوطخ مواتشي تاع لا فارين. ان تو اي بورتو عندي 550. ولا شفتوها يعني جاتكم بزاف جاريه تقدروا تزيدوا لها شويه، يا با دو بروبليم، باسكو شاك فارين كيفاش كاين اللي تشرب كاين اللي لا. دونك هنا شوفوا نحبط هذيك لا بات تاعي، نديرو توجور لو بلان دو طرافاي تاعنا، نديرو شويه لا فارين باسكو لا بات تكون شويه تلصق.
نورمال ما تخافوهاش عادي باغ لا سويت كي نعجنوها هكا تعاود تشد روحها توجور يعني نعاونوا روحنا بلا فارين. دونك هنا شوفوا نعجنوها شويه لي فيه هكاك واحد ماكسيموم واحد 6 مينوت à 7 مينوت ماكسيموم، يعني حتى نشوفوا باللي لا بات تاعنا فريمون ولات طريه، واللي عندها لو بيتران ديرها في البيتران تاعها وتخليها تعجن، يعني سي انكور ميو تعجنها هكداك مليح. انا راني ندير فيها هكذا بيدي، دونك شوفوا واحد 7 مينوت وانا نعجن فيها، دونك شوفوا كيفاش تولي تري ليس وتجي فريمون الوغ نديرها هكذا نغطيها ونخليها تخمر لي. دونك هنا اون باراليل ندوزو بعد ما حطيناها تخمر هذيك لاباط تاعنا ندوزو لافارس. دونك هنا في لافارس واش درت شويه زوج مغارف تاع الزيت، درت لهم شوفوا لي في درت انا هنايا وحده اون كاروت ودرت وحده بصل. دونك انا حبيت ندخل شويه لي ليغوم، وعندي هنايا لا فيونداشي نحم كفت. نتوما استعملوا يعني في الحشوه واش حبيتوا. ندير الملح، دونك اللي حبت دير دي ليغوم، اللي حبيت دير السلق بالتشيز، ونزيدو هنايا لو بافغ بلون، نزيدو اوسي معدنوس، ونخلّو شوية توم مرحي ونخلّو كلش يتقلّع. دونك قُلت لكم الحشو يقعد توجور اختياري لي فيه، اللي تحب دير دي légumes، اللي تحب السلق، اللي تحب دير aussi des légumes بالبطاطا والزرودية مع les courgettes aussi c'est très très bon. دونك هنا شوفوا لي فيه طابت لي الشوربة تاعي لالا وعقّدتها بالبلان دوف مع شوية لا sauce مع شوية عسرة تاع القارص مع المعدنوس، وخليتها يعني درت فيها فيرميسال تاعي وخليتها يعني تتجمر دقيقة الأخرى ونطفّوا عليها. دونك هنا شوفوا بعد ما طاب لي اللحم هذاك ديالي ولا زبدة واش نقول لكم، درت له الحميصة كانت طايبة، نديرها هكذا مع الآخر برك باش تشرب لا sauce، وندير له bien sûr une bonne quantité تاع المعدنوس مع الآخر هكذا باش نخليه هكذا يجي الشكل تاعو بزاف بنين وشباب. دونك فوالا هذا هو طاجين اللحم تاعي بليتو شطيحة اللحم تاعي طابت. دونك هنا شوفوا بعد ما طاب لي هذاك يعني الحشوة تاعي اللي درت فيها viande hachée، درت فيها une carotte ووحدة oignon، زدت لها شوفوا هذا le fromage fondant باش هكا يعني الحشوة تاعي تجي بزاف بنينة. اللي تحب تزيد زيتون، اللي تحب كل وحدة واش دير. شوفوا لاباط تاعي بعد ما فريمون طلعت لي يعني خمرت جات فريمون هايلة خفيفة هاد لاباط بزاف بنينة. دونك نحبط لها الخمرة تاعها ونحطها sur le plan de travail تاعي هكذا باش نفاصوني لي بول تاعي اللي نبدا نخدم فيهم. توجور نستعينوا بشويه فارين باش ما تلصقناش لاباط. دونك هنا شوفوا يعني نابلاطي شويه لاباط تاعي ونقطعها يعني على شكل شغل كوم سي كنا نقطعوه في لا بيتزا ديالنا اون بلوزيور ترونش. دونك نديروها هكذا باش تجي يعني طريقه سهله باش يجونا هادوك لي بول كامل كيف. دونك كيما راكم تشوفوا يعني c'est une méthode كل واحد يقطعها كيما يحب باش تجي ساهلة هكذا. شوفوا باغ لا سويت نروليو سالمون هادوك لي بول تاعنا ونحطوهم هكذا. c'est une façon très facile يعني تساعدنا ويجوا لي بول براتيكمون عندهم كامل نفس الحجم كيما يقولوا. الوغ فوالا بعد ما حطيت كامل هادوك لي بول تاعي، دونك هنايا نبدا نحل فيهم هكذا كيما راكم تشوفوا على الشكل شغل مستطيل. ومن بعد باغ لا سويت ندير لا فارس تاعي اللي أنا جي ديسيدي ندير فيها فياند هاشي ودرت شوية كاروت يعني باش ندخلو شوية لي ليغوم تاعنا. دونك شوفوا نغلقوها هكذا ونحكو اللي نقطعوا بها بيتزا نقطعوا هكذا يعني من الفوق برك، اللي عندها موس ولا دير بها. دونك شوفوا نزيد نعاود لكم اون اوتر يعني لا فاصون الي تري فاسيل. شوفوا البنات نحلو بيان لاباط تاعنا هكذا على شكل مستطيلي ولا، ومن بعد باغ لا سويت نديرو الحشو تاعي في الاول ونغلقوا عليه مليح، نغلقوا مليح لي فيه باش هكا ما يخرجش، هو ليسونسيال ما يخرجش كي ندخلوه لو فوغ يعني، ونحلو نديرو شرائح هكا من الفوق. ومن بعد باغ لا سويت ندورو كيما راكم تشوفوا هكذا ندورو كامل على هادوك اللي درنا الفوق هادوك لي غيور، وشوفوا الشكل تاعها شحال يخرج شباب. ولي تري فاسيل ويجو بزاف بنان يعني هاد لي كرواسون فوغي سورتو هكا يعني نلقاوهم يعني في السحور يجو بزاف بنان وخفاف يعني ماشي تقال. دونك فوالا نزيدو نديرو اون اوتر يعني لو فاسوناج تاعو إلي تري فاسيل. شوفوا ندورو نغلقوه مليح هكذا بصبعتينا ونديرو هادوك نقطعوها
des rayures هكذا ونروليوها bien sûr. دونك وفوالا نزيدو نديرو une autre ونكملو يعني كامل لا quantité اللي كانت عندنا، واللي حابة دير لهم يعني seulement du fromage يعني y a pas de souci aussi يجو تاني بزاف بنان و encore mieux يجو يعني خفاف. دونك هنا نزيدو نديرو لهم لا dorure من الفوق، هادوك les 2 جون d'œuf اللي خليناهم نزيدو لهم مغرفة صغيرة تاع الحليب ونديرو لهم لا dorure تاعنا هكذا من الفوق، غير بالعقل بالعقل يعني باش نديرو كامل يعني لا dorure تجي كامل فيهم هكذا، يعني الشكل تاعهم يجي بزاف بزاف الشباب، وزيد en plus de ça يعني يجو بنان ويجو خفاف، يعني نقدروا ناكلوهم مع شوربة ولا ناكلوهم تاني في السحور ولا وسورتو يجو بزاف بنان pour les enfants. الوغ هنا من الفوق أنا درت لهم شوية يعني دجاج مع شوية والساندوتش خلّيتهم هاكا كيف كيف وندير لهم، وانتوما ديروا واش حبيتو هاكا من الفوق، يعني باش تجي الشكل تاعهم بزاف بنين وسيرتو الساندوتش يعطي هاذيك يعني الريحة هاذيك البنينة في الخبز تاعنا. يجو بزاف بنان، دونك فوالا شوفوا يعني الشكل تاعهم جا شباب et tout surtout كي يطيبوا يعني يخرجوا بزاف دوغي. هنايا كنت نوجد une salade de fruits يعني la soirée. أنا si vous avez remarqué moi je suis pas trop dessert et tout، أنا ما ناكلش هكا بزاف la soirée، نحب هكا une salade de fruits simple ما فيها والو، ولا du thé ولا ما je suis pas trop يعني هادوك لي ديسير et tout خاطيني بزاف ما ناخدهمش بزاف، نحب هكا دي تروك يعني سامبل وكل واحد والذوق تاعو bien sûr. دونك هنا وجدت يعني سالاد دو فروي هكا باش تبرد لي باش هكا نلقاوها في السهرة تكون باردة. y a pas mieux de manger هكا des trucs يعني sains وأنا ما ندير والو فيها لا salade de fruits des fois ندير فيها غير le jus de citron ولا un jus d'orange. Voilà les filles بعد ما طابوا لي les croissants fourrés تاعي شوفوا شحال جاو شابين يعني يجي الشكل تاعهم بزاف بزاف شباب، شوفوا شحال يجوا هايلين. وهنا فوالا حطيت لا طابل تاعي الوغ وجدت اون سالاد لحميس وشي طاجين لحلو، ويعني وجدت لا طابل تاعي ان شاء الله تعجبكم اوسي. دونك فوالا شوفوا يعني لي كرواسون فوغي تاعي كيفاش يجوا واش نقول لكم يعني شاهدكم في الجنة، ان شاء الله تسيوهم ويعجبوكم لا بات لي تري تري بون. هاي ليك الشريبه بيضه تاعي تاع اليوم يعني ان ديليس شلاضه تاعنا اون سالاد يعني درت خفيفه، درت دي زافوكا طوماط ليتشو مع درت اوسي بيتخاف وأوليف. دونك فوالا شوفوا لي في هاوليك طاجين أولا بليتو شتات اللحم تاعي الله الله جات مجمرة واش نقول لكم شهيتكم في الجنة. دونك تجي بنينة داك اللحم طاب زبدة كي خليته طاب هكداك غير على قانيه، يعني ما نزيدلوش النار باش يجي طايب الله الله هاوليك طاجين لحلو وشربات بيان سور. وهذه هي لا طابل تاعي ان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله عجبتكم لا فيديو تاع اليوم. الا درتو كالكو غوسات يعني ما تنسوش تحطوهم في لو جروب تاعنا اللي سور فيسبوك كيف كيف لو ميم نون كو لا شين سيسي الجيريان وايف في لندن. دونك ان شاء الله تعجبكم لا فيديو تاع اليوم، ونقول لي في اللي دخلوا جدد مرحبا بكم، صافي بليزير دو فوز افوار بارمي نو. هذه شليطه تاعي ونقول لكم خلوا لي دي كومونتير حاجه اللي عجبتكم حاجه اللي ما عجبتكمش اوسي يا با دو بروبليم، يعني نتقبلوا الانتقادات. وان شاء الله لي في نصوموا بالصحه والهنا رمضان تاعنا رانا بدينا في العد التنازلي. دونك نقول لكم صحه فطوركم وربي يتقبل منا ومنكم وبقوا على خير.